السلام عليكم ورحمة الله. راح نبدأ بمحاضرات ال Respiratory System للبيدياتريك. فأول محاضرة هي سترايدر. راح تبدأ المحاضرات أغلبها as a clinical unit. عندنا case scenario case question، بس راح ناخذ ال clinical symptom، راح نشوف ال complaint child شلون راح يجينا، راح نطلع على السريع ونحله بالنهاية. طبعا نبدأ بنهاية السؤال: which of the following is the most appropriate next step of management or in management. Okay. The 6 years old boy is brought to the pediatric clinic by his parents due to 2 day history of hoarseness and dry cough. He also has a low-grade fever and nasal congestion. His medical history is unremarkable, and vaccination are up to date. Okay, on examination, his vital signs are stable and appears comfortable at rest. His voice is hoarse, but there is no stridor, drooling, respiratory distress. Lung auscultation is clear, and there is no cervical lymphadenopathy. كنا هسه شنو المانجمنت مالتنا؟ هسه انه عندي hoarseness، عندي dry cough، وياها شنو؟ low grade fever. هاي مهمة. عندي nasal congestion، عندي بس hoarseness of voice، ماكو stridor، ماكو drooling، ماكو respiratory distress. اوكي، هاي راح تفيدنا بالجريد. هسه نشوفها بعد كم سلايد. طبعا هاي السلايدات هي نفس المحاضرة مالتنا، مذكور بها كل التفاصيل. الفاكسينيشن هنا عندي كلش مهم، عندي الهيموفيلس انفلونزي، وعندي البيرتوسز. وطبعا البيرتوسز راح يسوي لنا ويبنج كاف، شيء مختلف طبعا مو موجود بهذه المحاضرة. بس يعني ممكن تنسأل هذا السؤال بالعملي، أي دكتور أبو بيتياتريك ممكن يسألك عن الفاكسين دام يصادفك نفس هذا الكيس. هسه راح نبدأ بالمحاضرة. طبعا سترايدر هو is a continuous harsh inspiratory sound caused by a partial obstruction of larynx or trachea. The complete obstruction may lead to sinuses and death. فهاي أنت راح تتعامل ويا death of the child. اوكي، واغلب راح نشوف الكوز او الاتيولوجي مالتنا هم less than 3 years. اوكي. assisted rider هو inspiratory harsh sound. هسه تخلي بالك inspiratory. طبعا من الاكسبيراتوري عندك الاكسبيراتوري هو الويزنج، والويزنج ممكن يكون بايفيزيك. اوكي، هنا كاتب لنا continuous، ممكن سترايدر ما يكون continuous، ممكن يجيك فقط بالاكزيرشن. شنو الاكزيرشن الاكتيفيتي مال child؟ اغلبه هو الكراينج أو الفيدينج. حتى الفيدينج ممكن يتعبه، الأم تجبره فيدينج ويصير عنده هذا، يصير agitated و take harsh sound، يعني يصير عندك harsh sound with inspiration. هسه نجي على الإيتيولوجي. أريدك تعرف هذا ممكن تجيك MCQ، ممكن ها تجيك أسئلة. أنت عندك الكوز الأكيوس ترايدر راح ينقسم إلى قسمين، كل قسم ب10. راح ينحفظ بشكل سهل. أن هذني الخمسة راح ينشرح بالتفصيل بهاي المحاضرة، البقية بس خليها كمعلومات إليك، ممكن يجي فهم MCQ. الكروب سيندروم أو الانفكشيوس كوز عندك الأكيوت فايرال لارنجايتس، عندك السبازماتيك لارنجايتس، عندك اللارنجوتريك برونكايتس أو الكروب مالتنا. طبعا الكروب الخناق أو الخناق مالته بالعربي، اللي راح يجي الطفل عنده باركينج مثل النباح. أوكي، شيء مو باثوجنومونيك بس مميز إله باللارنجيو تريكيو برونكايتس. السبوزموتيك راح يجي لك ريكرنت أكثر من مرة، اللي يصير عنده سترايدر، ممكن يكوز مالته هو ألرجيك. الأكيوت فايرال لارنجايتس هو أكثر واحد مايلد. اوكي، عندك acute bacterial tracheitis، الكوز مالته ممكن يجيك MCQ، هو ستافيلو أوريوس. اوكي، عندك acute bacterial epiglottitis، الكوز مالته الهيموفيلس الانفلونزي. هذا احنا بالكيس مالتنا ذكر لنا انه الفاكسين مالته up to date. وهنا ملاحظ من قوسين يقول لك rapid progressive stridor، انه السترايدر مالتنا هنا ممكن يكون rapid. ملاحظة ثانية على هذه إنه مثلا أول 4 ممكن يقول لك أغلب الأحيان نشوف أقل من 3 سنوات. أوكي، الأكيوت بكتيريال إبيجلوتايتس نشوفها من 3 إلى 7 سنوات أو 6 سنوات. أوكي، طبعا أكو radiological image راح نشوفها، ممكن lateral view للنك،
ممكن نزيد آه، نقلل من الديفرنشال diagnosis مالتنا حتى نعرف إنه هو كروب أو epiglottitis. طبعا أغلب الكيسات إذا أريد يجيب لك as a diagnosis أو حتى يسألك أكثر عن الإبيجلوتايتس، ممكن بالإبيجلوتايتس يقول لك الثumb sign، هسه راح نشوفهم بالسلايدات. other acute causes عندك بس تحفظهن، عندك الدبثيريا، عندك الفورن بودي، عندك اللارنجيوسبازم، عندك اللارنجال إديما. laryngeal edema due to allergy or post extubation، يعني نشيل التيوب منه راح نسوي له intubation، نشيل التيوب ممكن نسوي له أوديما. acute laryngeal compression، الcompression ممكن inside or outside الكوز مالته. هسه الكرونيك سترايدر، طبعا هسه الأكيوت سترايدر اللي راح يجيك emergency، ممكن يكون life threatening مالته، خاصة قلنا الإبيجلوتايتس مالتنا. أوكي. البقية مثلا الفورن بادي كلش مهمة. ممكن الكيس مالته راح يبين لك إنه هو أكو فورن بادي التشايلد ماخذه، ودائما يكون صغير بالعمر، يعني فد طفل sudden shortness of breath وسينوسيس، أوكي، والأهل يجيبوا الطوارئ ويعطيك فد هنت إنه أكو فورن بادي هو بلعها. الكرونيك سترايدر مو خطرة. ليش مو خطرة؟ يعني الطفل يقدر فيدينج، يقدر يلعب، أوكي، فقط عنده سترايدر. الكوزز and most common cause of سترايدر هو اللارنجوماليشيا. اللارنجوماليشيا هي congenital، اللي تكون طبقة باللارنكس بيها فولد وسد اللارنكس، تسوي له أو تضيق اللارنكس مالته. تسوي له انسبيرتوري، طبعا انسبيرتوري. التريكوماليشيا هو ما شرحه وموجودة بالمحاضرة. يسوي لك اكسبيرتوري، هاي كمعلومات إليك، اكسبيرتوري أو بايفيزيك harsh sound. أوكي. laryngeal web، عندك laryngeal tumor or cyst، عندك congenital laryngeal compression. والacquired causes عندك laryngeal stenosis larynx trachea، عندك tumor. أوكي. عندك vocal cord paralysis، ممكن child عنده CNS broken يسوي له paralysis. وعندك acquired laryngeal compression. مثل ما قلنا هسه هاي المحاضرة أغلبها راح نشرح الأكيوت سترايدر، هذا acute سترايدر مالتنا. أنت المفروض تحفظ لي البقية، ممكن يجي أغلبهن هسه. هي النقطة الخامسة compression عندنا هنا compression هاي نحفظها، وهنا ماكو compression ما في جنب الأسئلة تسهل عليك الحفظ. الجريد مكتوبة هيك في المحاضرة، بس إحنا سوينا لك إياها بطريقة مبسطة. إنه عندك الجريد المهم مالتي إنه أعرف أنا شنو الأكشن مالتي، يعني شنو النكست ستيب مالتي. عرفت الجريد وبعدين أريد أعرف إنه هذا يحتاج hospitalization ولا ما يحتاج hospitalized. أوكي. الجريد 1 هو عندك exertional stridor appear only during crying or exercise، فهو طفل قاعد ما عنده أي سترايدر، بس من يبكي يصير عنده سترايدر، نسمع السترايدر مالته. أوكي. السترايدر at rest، هذا الجريد 2. worse more، يعني يصير أكثر سترايدر mid exertional crying. طبعا جريد 1 بس monitor. جريد 2 إذا at rest تسمع سترايدر هو infant less than year 1 year، أوكي، يحتاج له hospitalized. جريد 3 راح تلاحظ أكو respiratory distress مالتنا اللي هي suprasternal و supraclavicular traction، بدنا نشوف عنده ديزني وانكزايتي. هذا كل الكيسات أي عمر كان كبير أو صغير need to be hospitalized. عندك الجريد 4 سترايدر وياها cyanosis and severe respiratory distress and altered of consciousness، هذا يحتاج intubation. الجريد 4 يحتاج intubation and hospitalization. هسه راح تبدي المحاضرة مالتنا شنو هو الأكيوت سترايدر. إنه لازم تعرف إنه يبتدي قبل أسبوع، أقل من أسبوع. السيمتوم مالته تكون sudden onset or abrupt onset or short duration. هو more common الأكيوت، راح ناخذ الانفكشنس كوز أو قلنا الكروب سيندروم. life threatening ممكن تكون.
Most cases are due to infectious croup or viral or bacterial. infectious قلنا عندنا خمسة، ثلاثة viral، اثنين bacteria. البارا انفلونزا فيروس هي most common cause virus acute viral laryngitis. اكو other virus ممكن يقول لك all the virus are cause of laryngitis، ويخلي لك respiratory syncytial virus، adenovirus، influenza virus، بارا انفلونزا. اوكي، فيخلي لك مثلا بكتيريا واحدة منهن، يعني يجيب سؤال مساعدة. اوكي، او يجيب لك case مال acute viral laryngitis و mild case و fever low grade fever. اوكي، وبعدين يقول لك ال causes مالته L، يعني L the causes true except one، خليت ممكن بكتيريا. قلنا acute tracheitis ال cause مالته Staphylococcus aureus. الابيجلوتيتس هيموفيلوس انفلونزا تايب بي. اوكي، هسه راح نجي على كل وحدة كي بوينت، إنه أنت تخلي ببالك أن تقرأ أي كيس ويريد منك الدايجنوسيس. ممكن فأنت شلون تعرف هذا كانت viral or spasmodic or group مالتنا اللي هي laryngeal bronchitis. أوكي، هسه إحنا عندنا الأكيوت viral laryngitis. الأكيوت viral laryngitis راح يجون الأيج جروب مالتهم 1 إلى 3 years. البرودروما مالتهم السمتم الكومبلين مالتهم هو فيبر، راينايتس، كروبي كاف، ممكن ست رايدر بدت قبل يومين. أوكي، السمتم resolve over a few to several days، ممكن السمتم مالتها تروح وحدها. فأنت تخلي بالك إنه هو mild fever rhinitis وممكن تروح وحدها. فإذا جاب لك acute viral laryngitis بس السمتم ويقول لك شنو المانجمنت، ممكن هي تروح وحدها ويحتاجها مانجمنت. spasmodic laryngitis الميزة هي night time attack. أوكي، هي ممكن viral ممكن allergic. night attack وتكون moderate. أوكي، وهاي النايت attack recurrent أو recur over 2 to 3 night mild each time. tend to recur in susceptible children. أوكي، ممكن تروح وتجي. أو ممكن يعطيك case child تروح وتجي عنده هذا الharsh inspiratory sound، يقول لك شنو هو، يروح يجي بالليل. أوكي، فهو عندك الspasmodic laryngitis. النوع الثالث اللي هو الكروب أقل من 3 سنوات. يكون mild to moderate fever rhinitis and barking cough. مثل ما قلنا اكو barking cough بس هي مو باثيك pneumonic مال الكروب، بس تساعدنا على diagnosis. واكو hoarseness سترايدر moderate to severe developed after 1 to 2 days. بس احنا خلي بالك ان سترايدر mild to moderate مع moderate last only few hours. اوكي، قلنا بتروح وتجي بس بالليل few hours last. هنا سترايدر مال كروب بتكون severe worse at night often recurs for a few days. اوكي، هم تروح وتجي. هسه تقول لي شلون اميز عن spasmodic؟ ان هذا more severe راح نشوف انه يصير agitation and worsening of symptom للكروب، لكن ما عندنا بالspasmodic. اوكي، فالكروب ممكن يصير عنده increase بالrespiratory rate، يصير عنده nasal flaring، يصير عنده retraction، يقلل air entry، يصير عنده expiratory bronchi. الdiagnosis by clinical هي هاي الكلينيكال presentation مالتنا كلش كافي يساعدنا حتى نفرق إنه هو عنده viral cause of croup. حتى مور تصير more specific. أوكي، شلون diagnosis need neck x-ray. اوكي، هو هنا النيك اكس راي كاتب not needed unless atypical presentation، إذا إلا شكل. فالنيك اكس راي قلنا تساعدنا as a diagnosis إذا لقيت stable sign اللي هي subglutic narrowing، والثumb sign اللي هي لها علاقة بالإبيجلوتيتس swollen in epiglottitis. أنت ممكن الإبيجلوتيتس influence the group. أوكي، اللي هو laryngeal bronchitis. شنو الستيبل ساين؟ ستيبل ساين اللي هو هذه العلامة المثلثة موجودة على الكنائس، فهذه صورتها بالإكس راي lateral view مال نك، هذا الستيبل ساين. وعندك طبعا هذا anterior view posterior anterior view. بالlateral view دا نشوف عندك
الثامساين إلها علاقة بالأكيوت بكتيريا إبيجلوتايتس، يعني more specific form. ممكن نشوفها بالكروب ممكن، بس أنت بالامتحان كل وحدة خاصة ممكن نجيبها وحدها. هاي stable sign هاي الثامساين. acute bacterial tracheitis والacute bacterial epiglottitis. acute bacterial tracheitis هو common in children less than 3 years والcause مالتها staphylococcus وتكون high fever with progressive stridor والmimic epiglottitis. Okay, but epiglottitis is normal on laryngoscope. راح نلقى بالCBC راح نلقى polymorphonuclear leukocytosis. مثل ما عرفنا مثل ما قلنا الملاحظات الكوز مالتها ستافيلوريوس أقل من 3 سنوات، هي بروجريسيف سترايدر مايمك إنمن للإبيجلوتايسس. شلون أفرقها؟ اللارنجسكوب دا يشوفنا الإبيجلوتس نورمال. CBC عندها polymorphonuclear leukocytosis. acute bacterial epiglottitis شنو هاي 3D؟ أحفظ إنه إذا لقيت بالكيس مالتنا اكو dysphagia اكو distress واكو drooling يعني يسبب. okay ف rare now due to Haemophilus influenzae B type B vaccine. okay فهذا قلت لأن الناس دا تاخذ الفاكسين مال هيموفيلس. إذا لقيت ضمن الage group 3 إلى 7 يكون sudden in onset high fever rapid progression. أكو ملاحظة هنا كلش مهمة إنه إذا لقيت أو شكيت واحد هسه راح نشوف الكلينيكال ساين مالته عنده drooling laboured breathing tripod position اللي هو leaning forward and mouth opening no barking cough الurgent endotracheal intubation يحتاج أو tracheostomy حتى نحافظ عليه نحن كلش مختنق نعطي intravenous antibiotic. شنو الملاحظة إنه أبد لا تخلي مثلا بحلقة تنك دبرسر أو لا تحاول تخلي إيدك بحلقة حتى تفحصه أو تخلي مثلا تورش مالتك يتباوع، يعني ممكن تسوي له complete obstruction and death للchild. راح يسوي له laryngeospasm ممكن vagal reflex ويصير complete obstruction. كلش خطرة. severe stridor عنده هذا cyanosis risk of death. وهسه أغلب الساين السمتم نشوف أكو كم نقطة مميزة مثلا قلنا هسه acute bacterial epiglottitis عنده 3D drooling tripod position. okay 3D قلنا distress dysphagia okay drooling. radiological image نشوف stable sign قلنا هي نفس هاي المثلثة بالكنائس وعندك الثامساين الكروب هي مالت الستابل ساين الإبيجلوتايتس هي الثامساين. هسه المانجمنت طبعا المانجمنت مو كلها راح نستخدمها ومو كلها راح تجيك بالمحاضرة بس انت اعرفها واقراها بشكل سريع وافهمها. الهوم مانجمنت من نحتاج لهوم المايلد كيسز سواء كان الانفكشيوس لارنجايتس الفيرال انفلونزا ادينو فيروس اسوسيشن فيروس. اوكي والكروب mild presentation of croup spasmodic laryngitis. زين شنو supportive measure اللي عندك الورم والmoist environment. اوكي وعندك medication. الورم والmoist environment take the child into a bathroom turn on hot tubs shower or inhalation of the steam help relieve minor airway obstruction effect seen within 30 to 60 minutes. الميديكيشن اللي ممكن نحتاجه هو الأمبيسيلين أموكسيسيلين. ممكن إذا عنده صار secondary bacterial infection ديكساميثازون اللي يقللنا لقينا سترايدر وتنشكل اللارنجيال inflamed واللارنجيال أوديما نقللها reduce the inflammation.
خاصة بالمودريت cases. الميوكوليتيك ممكن تساعدنا بالفيرال. الهوسبيتالايز هسه هذاك هوم مانجمنت شلون نعالجه بالبيت، وهسه الهوسبيتالايز منو الانديكيشن ممكن تجيك از MCQ indication يلا true accept أو يريد بس واحدة منهن. الجريد 2 الجريد 3. الجريد 2 إذا كان قلنا أقل من سنة. الجريد 3 كل الكيسات. والبكتيريال انفكشن ممكن البكتيريال يعني ثاني السيمتوم مال acute bacterial tracheitis أو ال acute bacterial epiglottitis الهاي فيبر وسيفير obstruction هم يحتاج له hospitalization. والجريد 4 immediate endotracheal intubation يحتاج له طبعا هو need to be hospitalized. قلنا هو هذا السينوسيس child leukocytosis. Okay, cyanosis, severe respiratory distress and altered in consciousness. Yes. الكلوز مونيتورينج. طبعا الكلوز مونيتورينج كل طفل بالهوسبيتال يحتاج monitor his heart rate, respiratory rate, retraction, the skin color, level of conscious والdeterioration إذا يحتاج intubation. Okay, a child will deteriorate in his conscious level need to be intubated. A minimal disturbance and avoid a procedure that increase anxiety or agitation. Allow the mother to stay with the child for reassurance, especially important until the child sleep. Avoid agitation. طبعا الطفل ما يعرف خاصة الدول الصغار أقل من 3 سنوات ما يعرف إنه يخاف ويبكي خاصة إذا كان عنده upper respiratory tract infection البكي يخنقه فأنت أبد لا حتى هسه بنشوف الأكسجين ثيرابي إنه ما نعطي أكسجين ثيرابي لسببين. السبب الأول ممكن يسوي لك ماسك للسينوسيس يعني ما يطلع إنه السينوسيس ما يبين عليه من وقت هو عنده obstruction بنعطي أكسجين ما يبين عليه السينوسيس وممكن يسوي له agitation. أوكي. الهوميديفيكيشن ثيرابي عندك الورم مويست اتموسفير يكون كلش beneficial. عندك الكولد ستيم نيوبلايزر أو نيوبلايزر كول مويست. أوكي شنو مالت البنفيشال benefits يسوي لنا moisten secretions easier clearance. أوكي وسولرينج inflamed mucosa و provide a comfortable and reduce the anxiety. فإنه أنت as a hospital or as a home تحتاج إلى بيئة humidify أو warm humidification. أوكي. الإدراك هنا شيء مهم ممكن تنسأل عليه بالامتحان. الإدراك شنو الإدراك؟ الإبنفرين نخليه وين؟ بالنيوكلايزر. الإبنفرين عنده تو ميكانيزم حتى يقلل لنا الأديمة بالتراكية. الإبنفرين الميكانيزم مالته ممكن يسوي لنا constricts البريكابيلاري arteriole يسوي لنا fluid reabsorption يقلل لنا الميكوزال edema عن طريق الألفا أدرينرجيك ريسبتور. أوكي. الجيم تشينجر يعتبروا ال reduce the need for tracheostomy. ممكن يجي منو reduce need for tracheostomy. الانديكيشن مال الابنفرين عندك moderate إلى severe stridor خاصة إذا كان at rest. عندك respiratory distress. عندك الهايبوكسيا. عندك lack of response to cold moist. عندك consider before intubation the need for intubation. مكتوب بالمحاضرة the need for intubation as indication يعني واحد قبل أن يحتاج intubation احنا قلنا يقلل reduce the need for tracheostomy. أوكي أو intubation حاسبها هو من المحاضرة قالها مرقم 1 2 3 the need for intubation. لازم تكون حذر إنه متى تطي إذا كان عنده تاكيكارديا
أو كان عنده congenital heart defect without etiology of failure or outflow tract obstruction. هسه أول دراج استخدمناه هو الإبنفرين، ثاني دراج هو الكورتيكوستيرويد. الكورتيكوستيرويد مثل ما نعرف راح يقلل لنا الانفلاميشن، هو انتي انفلاماتوري اكشن، فإذا قلت الانفلاميشن راح يقلل الإديمة مالتنا. البريفيربل ايجنت عندك الدكساميثازون واورال بريدنيزولون. الدوزات إذا تريد تحفظها احفظها، بس ما راح تجيك أغلب الأحيان ما يجيبوا لك الدوزات أو ما مطلوبة يعني. السادس مطلوبة إن شاء الله. عندك الأنتي بايوتيك. ما نحتاج أنتي بايوتيك لأن أغلب الكورس هو فايرال. إذا secondary bacterial نعطي أنتي بايوتيك. إذا هو bacterial causes epiglottitis أو tracheitis نعطي أنتي بايوتيك السيفترايكسون. سيفترايكسون 50 إلى 100 ملغرام كل كيلوغرام باليوم. أكو alternative أي أمبيسلين وسلباكتين. السيداتيف هنا ملاحظة كلش مهمة. لا تعطي sedative ما نعطي contra indication راح يسوي لك depress للconscious and worsen the airway obstruction. أخرها ضمن المحاضرة إنه أول شيء بنفرين كورتيكوستيرويد أنتيبايوتيك. إذا كان bacterial sedative ما نعطي contra indication. أكو هيليوم أكسجين ميكستشر. دراسات جديدة تشوف إنه يقلل لنا refractory cases. الأكسجين ثيرابي قلنا إنه ممكن يساعد الهايبوكسيا، بس قلنا إلا مشكلتين راح يسوي لنا ماسك للساينوسيس delay cyanosis. clinical indication for ventilation يعني هو طبعا إذا لقينا ساينوسيس يحتاج له ventilation، إذا أعطيته أكسجين راح يسوي لك ماسك للساينوسيس، راح يسوي لنا worse السيمتوم مال child. may cause a child agitation worsening the symptom. Use only if the child tolerated. A close observation is ensured. Okay. الفيدنج تعطي intravenous fluid خلال 24 ساعة نعطي أورال، نعطي intravenous مرة يومين ممكن نبديله أورال. الميكانيكال airway support 2% of cases يحتاجون mechanical airway support. أوكي 98% منهم ما يحتاجون، يتحسن أحوالهم. indication في endotracheal intubation أو tracheostomy إذا لقينا cyanosis، إذا صار altered consciousness، إذا صار extreme restlessness، إذا صار progressive airway obstruction. فهاي الانديكيشن ممكن مهمة ممكن تجيكم. أوكي cyanosis, altered conscious, extreme restlessness and progressive airway obstruction. ممكن يخبط وبروجريسيف يغير مثلا rapid airway obstruction أو ونفسه progressive rapid. أوكي فممكن نجيب نفس الكلمة نغيرها هي صحيحة، ممكن يغيرها، ممكن مو altered، ممكن consciousness فقط، يعني في altered يغيرها إنه هو conscious. أوكي هيك يخربط بكلمة واحدة. indication مال discharge مكتوبة ضمن الشرح، سوينا مثل النقاط إنه patient may be discharged after 2 to 3 hours of observation. نبدأ نشوف إنه راحت السترايدر حتى هو at rest. نشوف good air entry بالأسكوتيشن. نشوف ماكو سينوسيس. نشوف الكونشس مالتيكوليزيان. أخذ ستيرويد. أوكي كاتب هذا من المحاضرة أخذ ستيرويد. أوكي البروجنوسيس آخر شي نهاية المحاضرة إنه إذا كان acute viral laryngitis croup spasmodic excellent لأنه هو viral وmild أغلب الكيسات. لا أكو كروبي ديث إذا هاي rare، إنه إذا كان laryngeal obstruction or tracheostomy complication، يعني محتاجين نسوي له tracheostomy، ممكن من الcomplication مع tracheostomy نسوي له death. untreated epiglottitis دا يشوف إنه المورتاليتي ريت مالته كلش عالي 6%. A proper diagnosis زائد early treatment greatly improves the outcome. طبعا هاي نهاية المحاضرة. هسه الكلينيكال فينيت مالتنا نفس السؤال اللي هو which of the following most appropriate next step. احنا قلنا هو hoarseness فقط, dry cough, low grade fever, nasal congestion,
ما عنده past medical history. دا نشوف on examination stable, comfortable, good air entry. His voice is hoarse. Okay. ماكو سترايدر، فهذا ماكو درولي، فهذا عبارة عن simple or acute viral infection سوت له hoarseness of his voice. Okay. كل راح يقول لك prescribe 10-day course of amoxicillin. لا، ما يحتاج amoxicillin، ماكو بكتيريا، هو فيروس. order lateral neck radiograph to assess epiglottitis. وهنا حاكيها ليش نسوي lateral، ممكن يكتب لك هاي بس lateral neck، ممكن تشك epiglottitis لا. thumb sign ما نحتاج thumb sign. advice voice rest on symptomatic care. هذه هي الجواب مالتنا. refer to an otolaryngologist for laryngoscope. ما نحتاج laryngoscope، احنا دام مشاكين انه هو acute bacterial tracheitis or acute bacterial epiglottitis، حتى نشوف laryngoscope ونشوف الابيجلوتس ما بيها شي. اوكي، مو bacterial. low grade fever كلش حلوة، هنا مكتوبة انه هو viral infection. initial corticosteroid هو مو moderate or severe case. ماكو shortness of breath or distress. اوكي، فقط hoarse voice. هاي جواب كلش بسيط، هاي جوابنا. اوكي، عندك هنا أنا خليت لك ملاحظات سريعة عن الأكيوت فايرال لارنجايتس، كيسات بسيطة ممكن أنت تقرأها على السريع. إن شاء الله الموفقية لكم جميعا. ما بيهنا أي شيء من الكيسات، فقط إنه تقرأ إنه هو الإيج جروب مالته، شنو البرزنتيشن مايلد، نفس الشرح بالضبط، الدايجنوسيس، السيفيريتي، المانجمنت مالته اللي يحتاجها. مختصر كلش مفيد، يعني مش تفهم المحاضرة بس كملت هذا الفيديو تقرأها هذا على السريع، وترجع على محاضرة الأستاذ تقرأها بشكل سريع، وراح تنحفظ إن شاء الله تعالى. وإن شاء الله كل الموفقية والنجاح. شكرا جزيلا لكم.